اي. حياهم الله. تفضل تريق عمي، تفضل تريق. مهجور. زايد تفضل تريق، شرفونا زوار. تفضل تريق يا زايد، خلنا نشرف خدمتكم زوار. حياكم الله. الله يحفظكم ان شاء الله، ادعونا وياكم. تفضل تريق يا زوار، خلنا نشرف خدمتكم زوار. يا اهلا وسهلا، ما تعبتوا ان شاء الله. ويا الله وياكم، في امان الله. الله وياكم. حليب هسه يجي. ماجور ابو عليو. حبيبي ملح والله والدي. يلا حليب عمي صار عليه طلب. طلب للزبائن. طلب صار عليه. ها؟ راح يكمل، راح يكمل. ماجور ابو امير. تفضل تريق يا زاير، اليوم حليب سمبوسه. حيا الله الزوار. شرفنا يا زاير. حياهم الله، يا اهلا وسهلا. موكب الساقي يتشرف بخدمة زوار الحسين، شرفونا زوار. بني عامر يقطعون الشارع صاحبي، يقطعون الشارع اذا بني عامر. هاي هذول شوف الان هذا موكب آل بني عامر لا يتعدى علينا. حياهم الله، يا اهلا وسهلا. علاوي تعال صب حلو للزوار. حياهم يصيح. حياهم الله، يا اهلا وسهلا. على درب حسين نمشي ونقطع الكلفات والمات الطريق حسين، حولات حسبات، هيهات بمذلة نعيش نموت وما نذل، هيهات وهيهات الذلة نخاويها. حياهم الله، يا اهلا وسهلا. الله يتعصب علي من السيارة هنا. حياك الله ماجور. حياهم الله، حياهم الله، يا اهلا وسهلا. سكرات. ماجور عليوي. ولا درب حسين نمشي ونقطع الكلفات. ولا درب حسين. الملة منعش للملة. قواك الله زاير. ريقت بعدك. اقعد اخوي اقعد. ماجور الله يوفقك. ماجورين شباب. نمشي وما يهمنا الموت وعلى خشوم النواصيب. ايه ابو امير. وفينا ما نحب وبهد لو صار بوسط تابوت. مغذينا وبحب حسين، مغذينا وبحب حسين. ماجور ماجور ابو امير. حيا الله طنطا، يا اهلا وسهلا. ماجورين ان شاء الله. تفضل تريق. ابو طيبه تفضل تريق. عليوي ماجور اخوي. ان شاء الله. 1-0-1447 ان شاء الله على العهد ان شاء الله، حتى الممات ان شاء الله. لا هسه سنه 47 44. اهلا وسهلا، حياك الله ابو علي. هسه صار صريح زاير.